ده فيديو شخصي ومش تعليمي خالص، ومعنى ان انا اعمل فيديو شخصي على قناة تعليمية ده ممكن يوقع ريتش القناة، وممكن الفيديو ده ما يجيبش مشاهدات تماما، بس مش مهم عادي. وانا هكتب في العنوان ان الفيديو ده شخصي عشان محدش يخش يضيع وقته. ومع ذلك انت دخلت تتفرج على الفيديو، اذا انت صديقي العزيز. خد قلبي وخد لايك، ما تعمليش لايك، انا اللي هعمل لك لايك. بص يا صديقي العزيز، في ناس بتعمل محتويات جميلة قوي ومحتويات متعوب عليها، وكل فيديو بيتعمل جودته عالية، وكل ادوات سيو اليوتيوب معمولة صح، ومع ذلك نمو القناه بتاعته بيبقى بطيء قوي. واللي انا عايز اقوله لك النهارده، وانا كنت متردد ان انا اتكلم على حاجه زي كده، ومعرفش اذا كنت الفيديو ده هرفعه اصلا ولا لا، بس اوقات كتير اليوتيوب بيكون بريء من اللي بيحصل. في اوقات كتير اليوتيوب بالفعل بيوصل فيديوهاتك لناس كتير، لكن برضه ما بيبقاش فيه نتيجه، وده ممكن يكون بسبب التنافسيه العاليه. عارف ان في تنافسيه عاليه، ومش لازم يبقى في نفس المحتوى بتاعك، مش لازم ان يكون في فيديوهات كتيره قوي بتتعمل في نفس المحتوى. الموضوع ما بيتحسبش على اليوتيوب كده، هو بيتحسب ان دلوقتي المشاهد لما بيجي يفتح الهوم بتاع اليوتيوب ويبدا يظهر قدامه فيديوهات كتير، الفيديو بتاعك بيبقى في نص الفيديوهات، وممكن يكون هو مهتم ان هو يشوف الفيديو بتاعك، لكن لسوء الحظ الفيديو اللي بيبقى لازق فيك فيديو عن مثلا واحد بيصور مراته وهي بتكشف عشان تعرف نوع المولود، فيقول لك والله انا اخش بس اعرف اللي هيبقى ولد ولا بنت، وبعد كده ابقى اطلع اتفرج عليك. يخلص الفيديو يخرج يجي يخش يتفرج على الفيديو بتاعك، يلاقي فيديو تاني لازق فيك عن فضيحه معرفش مين، فيقول لك اخش اعرف الفضيحه دي ايه وبعدين ارجع اتفرج على الفيديو بتاعك. يرجع بقى عشان يتفرج على الفيديو بتاعك، يلاقي اصلا ان اليوتيوب وقف اقتراح الفيديو بتاعك اصلا، فبقى الموضوع فيه منافسه عاليه، واللي بيجيب مشاهدات هو اللي بيعرف من اين يؤكل الكتف. وناس كتير عشان تجيب المشاهدات ممكن تعمل حاجات بره مبادئها، وده علّى المنافسه اكتر واكتر. وبرضه بعيدا عن موضوع المنافسه، في اوقات كتير بسبب ان مجتمع اليوتيوب اتغير وبقى فيه دخلاء كتير، مش شرط من صناع المحتوى، لا، في دخلاء برضو من المشاهدين للأسف. الفيديو بتاعك بيظهر قدامهم بس هم مش عاوزين يتفرجوا عليك. الناس ما بقتش طايقة بعضها، تحس ان الناس بقى خلقها ضيق على بعضها، معرفش ليه. ممكن يكون بسبب يعني اسباب اقتصادية او سياسية او ايا كان، بس ده اثر على الناس، خلى الناس عندها حكم مبكر قوي على صانع المحتوى قبل ما يخشوا يتفرجوا عليه. يعني انا عايز اقول لك ان المحتوى بتاعي مثلا هو محتوى بسيط خالص، مش عايز اقول لك ان هو محتوى تعليمي صرف، بس محتوى بيبقى فيه شوية معلومات خفيفة. فطبيعة المحتوى بتاعي ده ان ممكن يجيلي اختلاف في الرأي، ممكن يجيلي انتقادات الى حد ما، مفيش مشكلة عادي، ممكن نختلف مع بعض، يبقى ليك رأي غير رأيي، تبقى شايف اللي انا بقوله مش هو اصح حاجة، عادي خالص يعني، عادي، انا مش هزعل، ما هو اليوتيوب ده مش جوز عمتي يعني، ما عادي مش مشكلة، احنا كلنا بنكمل بعض عشان كلنا نوصل لاحسن نتيجة. لكن الغريب قوي ان في طبيعة محتوى زي بتاعي يجيلي عليه شتايم. فعلا، تخيل ان انا بيجيلي شتايم عشان معلومات بقولها، مع انها بتبقى معلومات بسيطة خالص وعادية يعني، مش مستاهلة شتيمة. وفي الأسوأ من كده ان بيجيلي مثلا تعليقات فيها غلط كتير فيا على حاجات، اللي يجنن حاجات انا ما قلتهاش اصلا، حاجات انا برجع اتفرج على الفيديو تاني اقول يمكن يبقى حصل غلط في المونتاج، في كلام اتقص، حصل حاجة، ما بلاقيش الكلام اللي انا بتشتم بسببه. فمن الواضح ان في شريحة كبيرة من المشاهدين بيخشوا يحكموا عليك، ممكن يكون من اول 10 ثواني، او ممكن يحكموا عليك بسبب فكرة في دماغهم من قبل اصلا ما يسمعوك. وتخيل ده بيحصل مثلا في محتوى زي بتاعي اللي هو محتوى ممكن نقول عليه تعليمي، ما بالك بقى لو انت بتعمل محتوى بقى ديني ولا محتوى ترفيهي ولا الله يكون في عونك، معرفش بيحصل فيك ايه. في دخلاء كتير من المشاهدين على مجتمع اليوتيوب، بيخشوا وظيفتهم بس ان هم يحبطوك. انا فاكر ان انا اول تعليق جالي على القناة بتاعتي واحد بيقول لي انا ايه اللي يخليني اسمع كلام من قناة فيها 10 مشتركين، وده كان اول فيديو على القناة. ففي ناس وظيفتها فعلا انها تكسرك، وظيفتها انها تنهي مسيرتك على اليوتيوب من قبل ما تبدأ، معرفش ليه. يمكن يكون ده برضو بسبب ان الناس اتأثرت قوي بالمحتوى السريع، بسبب منصات تانية بتقدم ريلز او فيديوهات سريعة، فالمحتوى السريع ده كده زي ما تقول برمج دماغ الناس
ان اي فيديو المفروض ان هو يبقى دقيقة 30 ثانية بالكتير، ما ينفعش ان هو يطول عن كده. فلما اليوتيوب بدأ ان هو يقلد منصات تانية ويبدأ ان هو يدخل الفيديوهات الشورتس على اليوتيوب، فالناس بقى اللي جايه من المنصات التانية عايزه نفس اللي بيحصل على نفس المنصات دي، فيتفاجئ ان هو ممكن يلاقي فيديو ليك يعدي الدقيقه، فيخش يشتمك يقول عليك ان انت هراي. ودي تعليقات كتيره جات لي بيقولوا عليا انت بترغي في حاجات ملهاش لازمه، مع ان الفيديو كله على بعضه 4 دقايق. بس نفس الناس دي ممكن تخش تتفرج على فيديو نص ساعة لواحد عامل مقلب في مراته ان هو بيخونها عادي، انما انا لا. فللأسف طبيعة الجمهور دلوقتي بقت مختلفة عن زمان. لما بيلاقوك عامل فيديو جديد وممكن تكون القناة بتاعتك واعدة شوية، ممكن يقولك لا ما انا سبق واكسر فيه من بدايتها بدل ما يتشهر ولا حاجة تبقى مصيبة. وبرضه في ناس بتقعد تقول ان المشاكل دي موجودة عندنا احنا بس كعرب، لكن المحتويات الأجنبية مش بتعاني منها. بص أنا أقول لك الصراحة برضو، اليوتيوب ما يهموش عرب ولا محتويات أجنبية، هو اللي يهمه في المقام الأول الفلوس. فهو مش واخد مننا موقف كعرب، الفكرة كلها إن إحنا كعرب إحنا اللي عكاكين. لو تاخد بالك إن في عك كتير قوي في المحتويات العربية بتاعتنا مش موجودة في المحتويات الأجنبية. شغل الفضايح وشغل الشتايم وشغل إن الناس تقعد تصور بعضها في الشارع وترفع فيديوهات على اليوتيوب والكلام ده مش بيحصل دايما في المحتويات الأجنبية. وده سبب قوي يخلي إن النجاح عندنا كمحتويات عربية أصعب بكتير من المحتويات الأجنبية. مش فكرة بقى إن هم بيكرهونا والكلام ده، الموضوع هنا مش حب وكره، الموضوع هنا هم عايزين فلوس. وأنا عايز أقول لك على حاجة كمان، لو تاخد بالك ان في تحديث اخير كده حصل على اليوتيوب، ان دلوقتي جيميناي انضاف على القناه بتاعتك. تقدر من استوديو اليوتيوب تخش تتكلم مع جيميناي وتتناقش معاه وتطلب منه يعمل لك صوره مصغره ويقول لك احصائيات القناه ويقول لك بيانات كتير عن القناه بتاعتك. دلوقتي انت لو دخلت على جيميناي كاداه مساعده وسالته على التعليقات اللي بتجيلك على الفيديوهات، المصيبه الكبيره ان دلوقتي بقى عنده اكسس على التعليقات. دلوقتي بقى يعرف ايه هي التعليقات الايجابيه وايه هي التعليقات السلبيه اللي بتجيلك، وكمان بيقولك اكتر فيديوهات بيجيلك عليها تعليقات سلبيه ايه، وايه اكتر حاجات المتابعين بتوعك مش بيحبوها. وده معناه ان دلوقتي الخوارزميات بقى عندها صلاحيات انها توقف انتشار الفيديوهات بتاعتك بسبب ان بيجي عليها تعليقات سلبيه او حتى تعليقات مش محفزه. طيب هل ده معناه ان النجاح دلوقتي على اليوتيوب بقى مستحيل؟ بص اللي انا شايفه ان انا اروح اجيب كوبايه قهوه بس كده بعد اذنكم، وارجع اكمل كلام قبل محلات ما تقفل. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. جبنا القهوة تمام، نكمل كلام بقى. بصوا انا من وجهة نظري ان لا، مفيش حاجة اسمها مستحيل، لكن هي الفكرة كلها ان الموضوع ما بقاش بسهولة زي الاول. وتوقع في البداية وحتى قبل ما تبدأ على اليوتيوب لو انت ناوي تبدأ، توقع ان انت هيقابلك معوقات كتير مش من اليوتيوب نفسه، لان زي ما قلت لك اوقات كتير اليوتيوب بيبقى بريء والله من اللي بيحصل وما بتبقاش فيه مشكلة، لكن المعوقات دي جاية مع ناس ممكن تبقى ولاد بلدك عادي. حتى لو بتقدم محتوى ديني توقع ان انت ممكن تتشتم عادي، يعني طول ما انت ما بتعملش حاجة حرام استمر. لان الفكرة كلها ان انت مش هتقدر تحدد اهواء او رغبات الجمهور اللي موجود على اليوتيوب دلوقتي، لان زي ما بقولك الجمهور بقى جاي من كل حتة، بقى صعب قوي ان انت تحدد الجمهور عايز ايه او ايه اللي يرضيهم اصلا عشان تقدمه. فده لازم تبقى عامل حسابك عليه من قبل ما تبدأ على اليوتيوب. وخلي بالك برضو ان
اليوتيوب التحديثات الاخيره اللي حصلت على الخوارزميات والمشاكل اللي احنا لمسناها بسبب التحديثات الاخيره، ده بسبب ان اليوتيوب لمس المشكله الحقيقيه. اليوتيوب بدأ ياخد باله ان المنصه بدأت تتحول انها تبقى زي منصات تانية، وبدأ ياخد باله ان المنصه بقى معظم الفيديوهات اللي عليها بقت من نوعيه واحده. فهو عايز يبدأ يلم الدنيا وعايز يمسك الدنيا زي الأول، عايز يحافظ على الهوية بتاعة المنصة بتاعته. هو عايز المنصة بتاعته يبقى عليها فيديوهات ترفيهية، فيديوهات تجيب فلوس، بس في نفس الوقت مش عايز يموت المحتويات التانية، المحتويات اللي أصلا اللي كانت بتميز اليوتيوب ومش موجود على أي منصة تانية، الحاجات اللي كانت بتخلي الناس تروح لليوتيوب مخصوص. ويمكن الطفرات اللي أنا بتكلم عليها دي يمكن تكون بقت واضحة قوي في آخر سنتين. يمكن من سنتين فاتوا في قنوات تعليم يوتيوب ما شاء الله في فيديوهات معدية ال1,000,000 مشاهدة. عايزك كده تبص على باقي الفيديوهات بتاعتهم الفترة الأخيرة أو يمكن من سنتين لغاية دلوقتي، مش عارفين يجيبوا الرقم ده تاني، مش عارفين إن هم يجيبوا 1/10 من الرقم ده، مع إن هم نفس الأشخاص نفس المحتوى، بل بالعكس ما شاء الله اتطوروا اكتر واكتر، بقى يقدموا معلومات احسن وافيد، لكن توجهات الجمهور اتغيرت. واحنا كعرب على فكرة يعني غير مفهومين خالص، من الصعب قوي ان انت تفهم التوجهات بتاعتنا. لو تاخد بالك ان احنا كعرب ممكن في ثانية نرفع شخص قوي، وممكن في ثانية ننزل شخص سابع أرض وبدون سبب واضح. احنا ناس مزاجيين، واكيد انتم متابعين مثلا شخص زي محمد صلاح مثلا، الناس ممكن ترفعه فوق قوي وفجأة ممكن ينزلوه تحت قوي يقعدوا يشتموا فيه، وبعدين يرجعوا يمجدوا فيه، وبعدين يرجعوا يشتموا فيه. مش مفهومين، احنا مش مفهومين. وبس كده، ده كان فيديو شخصي مش اكتر، بعبر فيه عن وجهة نظر شخصية برضو مش اكتر، وهو فيديو ممكن يكون عفوي شوية، حتى المونتاج بتاعه هيبقى قليل، مجرد بس كنت بفضفض مع اخواتي مش اكتر. واكيد يعني اللي هيوصل للفيديو ده لغاية اللحظة دي للاخر ده يعني اكيد اخويا يعني. فمش هقول لك بقى اعمل لايك واشتراك زي كل مرة، لانك لو عملت لايك واشتراك على فيديو زي ده يعني يبقى انت بتحبني بزيادة. بس كده، سلام.